الله معكم أحبائي. بوتين يلوح بخطوة جديدة. إذا استولت دولة أوروبية على سفن روسية فإن روسيا قد ترد بالمثل. للوهلة الأولى قد يبدو الأمر خلافا على ناقلات وسفن تجارية، لكن عند وضع هذا التصريح على خريطة الحرب الروسية الأوكرانية تظهر قصة أكبر بكثير، لأن الحرب التي بدأت على الأرض في أوكرانيا لم تعد تحسم في الخنادق. هناك معركة على المصانع، على الطاقة، على الموانئ، ومعركة على الطرق التي تسمح لكل طرف بالاستمرار في الحرب. والآن تدخل السفن بقوة إلى هذه المعادلة. الاتحاد الأوروبي فرض قيودا على أكثر من 670 سفينة مرتبطة بما يسميه أسطول الظل الروسي، وخلال هذا العام انتقلت بعض الدول الأوروبية من العقوبات إلى عمليات فعلية ضد سفن مرتبطة بروسيا. وهنا يأتي بوتين ويقول: إذا استوليتم على سفننا يمكن أن نستولي على سفنكم. لكن لماذا الآن؟ ولماذا تتحدث روسيا عن رد يمكن أن يحدث في منطقة مختلفة تماما عن مكان احتجاز السفينة؟ وهل نحن أمام مجرد محاولة روسيا للردع، أم أن البحر يتحول تدريجيا إلى جبهة أخرى مرتبطة بالحرب في أوكرانيا؟ الأهم من ذلك كله، ماذا يحدث إذا أصبحت الناقلات التجارية نقطة احتكاك بين سفن عسكرية روسية وغربية؟ هنا تبدأ القصة الحقيقية. فالحرب لم تعد موجودة فقط على الخريطة الأوكرانية. عندما ننظر يوميا إلى خريطة الحرب نتابع دوبروبيليا، أوريخيف، كراماتورسك، لكن خلف هذه الجبهات توجد حرب أخرى أقل ظهورا على الخريطة: حرب القدرة على الاستمرار. روسيا تحتاج إلى المال والطاقة والصناعة والطرق التجارية لكي تحافظ على عملياتها، وأوكرانيا تحتاج إلى التمويل والسلاح والذخيرة القادمة من حلفائها. ولهذا يحاول كل طرف ومعه داعموه التأثير في قدرة الطرف الآخر على الاستمرار. وهنا يصبح النفط الروسي مهما، لأن صادرات الطاقة ليست ملفا اقتصاديا منفصلا عن الحرب، هي جزء أساسي من الاقتصاد الروسي ومن قدرة الدولة على تمويل نفقاتها بما فيها الإنفاق العسكري. ولهذا استهدفت العقوبات هذا القطاع. لكن روسيا بدورها أعادت تنظيم جزء كبير من تجارتها النفطية واتجهت بصورة أكبر نحو أسواق أخرى. ومن هنا ظهرت معركة السفن. وهنا يوجد تحول مهم يجب الانتباه إليه. الضغط على روسيا لم يعد يتعلق فقط بمن يشتري النفط، بل بكيف يصل النفط أصلا إلى المشتري. فلماذا أكثر من 670 سفينة؟ هنا نفهم الرقم الكبير. أكثر من 670 سفينة أصبحت مشمولة بالقيود التي فرضها الاتحاد الأوروبي والمتعلقة بما يسميه أسطول الظل الروسي. فلماذا كل هذه السفن؟ لأن السيطرة على تدفق النفط لا تتم فقط عند البئر أو المصفاة. هناك حلقة أساسية في المنتصف وهي النقل البحري. إذا بقي النقل موجودا لكن أصبح نقله أصعب وأكثر تكلفة وأكثر أهمية فإن الضغط الاقتصادي يرتفع. ولهذا تحولت الناقلات نفسها إلى جزء من المواجهة. لكن روسيا ترى الأمر بطريقة مختلفة على ما يبدو. فمن وجهة نظرهم هناك محاولة غربية لتقييد تجارتها الخارجية من خلال الضغط على السفن التي تنقل صادراتها. وهنا بدأ الخط الفاصل بين العقوبات والعمليات البحرية يصبح أكثر أهمية، لأن بعض الدول الأوروبية لم تكتفي بوضع السفن على القوائم. خلال هذا العام حدثت بالفعل عمليات اعتراض واحتجاز، وهذا هو السياق الذي يجعل كلام بوتين اليوم مختلفا. هو لا يتحدث عن احتمال بعيد تماما، إنه يرد على مسار بدأ بالفعل. فلماذا تحذير بوتين مهم؟ بوتين يقول بصورة واضحة: إذا بدأت الدول الأوروبية بالسيطرة على السفن الروسية فروسيا سترد بالمثل. لكنني أرى أن الجزء الأكثر أهمية في التصريح هو شيء آخر: مكان الرد. بوتين لم يحصر الرد في المنطقة التي تتعرض فيها السفينة الروسية للاحتجاز، وهذا مهم عسكريا، لأن موسكو
بهذه يمكن قول الصياغة لا تربط خياراتها بمسرح بحري واحد. الرسالة تبدو أقرب إلى الآتي: إذا تعرضت المصالح البحرية الروسية للضغط في منطقة، فروسيا تريد الاحتفاظ بإمكانية ممارسة ضغط مقابل في منطقة أخرى، وهذا يوسع الحسابات بالنسبة إلى الدول المعنية، لأن المسألة عندها لا تعود ماذا تستطيع روسيا أن تفعل هنا، بل تصبح أين تستطيع روسيا الرد. ثم جاء تصريح قائد أسطول المحيط الهادئ الروسي ليضيف عنصرا آخر: روسيا بحسب قوله تمتلك القدرة على تفتيش واحتجاز سفن تابعة لدول تعتبرها غير صديقة، لكن حتى الآن يجب أن نكون دقيقين. روسيا لم تبدأ حملة معلنة لاحتجاز السفن التي تتبع لدول غير صديقة. ما لدينا هو تحذير، لكن في التحليل العسكري التحذير نفسه له وظيفة وهي الردع. فماذا تريد موسكو من هذا التحذير أو الردع؟ لننظر إلى الأمر من زاوية عسكرية. روسيا ليست مضطرة بالضرورة إلى احتجاز عشرات السفن لكي تحقق هدفا. قد يكون الهدف الأول منع الطرف الآخر من توسيع عملياته أصلا. بمعنى آخر، إذا اعتقدت دولة تفكر في احتجاز سفينة مرتبطة بروسيا أن إحدى سفنها قد تواجه إجراء روسيا مقابلا في مكان آخر، فإن تكلفة القرار ترتفع. وهذا هو منطق الردع: لا تجعل خصمك يخشى ما فعلته بالفعل فقط، بل ما يمكن أن تفعله إذا استمر. لكن الردع ينجح بشرط واحد: أن يعتقد الطرف الآخر أنك مستعد فعلا لتنفيذ ما أنذرت به. وهنا يصبح توقيت التصريح مهما. بوتين يطلق التحذير أثناء نشاط ومناورات بحرية روسية، وقائد أسطول المحيط الهادئ يتحدث في الوقت نفسه عن القدرة على احتجاز السفن، أي أن الرسالة ليست اقتصادية فقط، هناك خلفها إشارة إلى القوة البحرية الروسية. لكن هذا يفتح مشكلة أخرى: ماذا لو لم تنجح الرسالة في الردع؟ هنا نصل إلى مرحلة أهم وهي محتملة. تخيلوا أن عمليات احتجاز السفن المرتبطة بروسيا تستمر، ثم تقرر موسكو الرد للمرة الأولى. تحتجز سفينة مرتبطة بالدولة التي نفذت عملية ضد سفينة روسية. ماذا يحدث بعد ذلك؟ الدولة الأخرى قد تتراجع، وقد تعتبر الأمر تصعيدا وتنفذ عملية جديدة، ثم ترد روسيا مجددا، وهكذا تتحول المسألة من حادث منفرد إلى معادلة رد ورد مقابل. وهذا بالضبط ما تحاول الدول عادة تجنبه في الأزمات العسكرية، لأن المشكلة ليست في الخطوة الأولى، المشكلة في الخطوات اللاحقة التي قد لا يكون أي طرف قد خطط لها منذ البداية. وهنا توجد نقطة أخرى تربط هذا الملف مباشرة بالحرب في أوكرانيا. روسيا والدول الداعمة لأوكرانيا تحاول حتى الآن إدارة مستوى المواجهة بحيث يبقى الدعم الغربي واسعا، لكن دون انتقال روسيا والناتو إلى صدام عسكري مباشر. ملف السفن يضيف مكانا جديدا يمكن أن يحدث فيه الاحتكاك، وهو البحر. وهنا السيناريو الذي يستحق المراقبة. يمكن قول توجد علامة واحدة أهم من كل التصريحات: ليست عدد السفن، وليس حتى أول عملية روسية محتملة، إنها المرافقة العسكرية. بأن السفينة التجارية وحدها تبقى مشكلة سياسية واقتصادية، لكن عندما تتحرك إلى جانبها سفينة حربية تصبح الحسابات مختلفة. تخيلوا ناقلة نفط مرتبطة أو ناقلة معينة مرتبطة بروسيا تريد قوة تابعة لدولة أخرى اعتراضها، لكن خلف الناقلة تظهر سفينة حربية روسية. في هذه اللحظة لا يحتاج أي طرف إلى إطلاق النيران حتى يصبح الموقف خطيرا. يكفي أن يقول طرف توقفوا ويقول الطرف الآخر لن نتوقف، ومن هنا تبدأ الاتصالات والتحذيرات والمناورات وإرسال طائرات الاستطلاع وربما وصول سفن إضافية. أي أن سفينة نفط يمكن أن تتحول خلال ساعات إلى أزمة عسكرية. وهذا هو السيناريو الذي يجب مراقبته، لأن وقوع مواجهة عسكرية هنا حينها يصبح حتميا. وطبعا الاحتكاك بين روسيا والدول الداعمة لأوكرانيا يعني يصبح أكبر، وبالتالي يدخل البحر إلى الحرب أكثر فأكثر. في الخلاصة أحبائي، ما الذي علينا مراقبته الآن؟
حتى الآن نحن أمام مرحلة تستحق المراقبة. العقوبات على السفن اتسعت، وبعض الدول الأوروبية انتقلت إلى عمليات اعتراض واحتجاز فعلي، والآن روسيا ترفع مستوى التحذير وتقول إنها يمكن أن ترد بالمثل. وهنا توجد ثلاثة تطورات، إذا حدث أحدها فسنعرف أن القصة انتقلت إلى مستوى آخر. الأول، أن تعلن روسيا احتجاز سفينة تابعة لدولة قامت بعملية ضد سفينة مرتبطة بها. الثاني، أن تبدأ موسكو بتوسيع المرافقة العسكرية للناقلات. أما الثالث والأهم، أن تحاول قوة عسكرية اعتراض سفينة بينما توجد إلى جانبها قطعة بحرية روسية عسكرية. عندها لن يكون السؤال عن النفط فقط، وليس عن العقوبات فقط، بل عن قدرة الطرفين على منع حادث بحري من التحول إلى أزمة عسكرية. وهذا يعيدنا إلى السؤال الأساسي: هل تصريح الرئيس الروسي بوتين اليوم مجرد رسالة هدفها أن يقول للدولة المعنية لا توسعوا عملياتكم ضد سفننا، أم أنه تمهيد لسياسة روسية جديدة: كل سفينة تحتجز قد تقابلها سفينة أخرى؟ وهناك السؤال الأخير، ربما يكون أهم من الاثنين: بعد أن أصبحت الأرض والجو والطاقة والموانئ جزءا من حرب الاستنزاف، هل يصبح البحر الآن جبهة الضغط التالية في الحرب الروسية الأوكرانية؟ أتمنى أن تكتبوا آراءكم في التعليقات ومشاركة الفيديو ليستفيد الأصدقاء. ورجاء لا تنسوا الدعم المادي للقناة، يمكنكم عبر الانضمام لمجموعة القناة على اليوتيوب. هناك زر انضمام أسفل الفيديو تضغطون عليه وتنضمون بدعم القناة ماديا، وأيضا زر آخر مكتوب عليه ثانكس أو شكرا، يمكنكم أيضا الضغط عليه والدعم المادي. شكرا لكم دوما على كامل دعمكم بأي طريقة كانت، وإلى اللقاء بفيديو آخر.